إن الدين اليهودي هو أحد الأديان التي تدعو لوجود إله واحد، ولكنها لم تنتشر كثيرا نتيجة غلق أصحابها على أنفسهم. ووفقا للإحصائيات الأخيرة هناك 13 مليون ونصف يهودي بالعالم، ورغم قلة عددهم بالنسبة للأديان الأخرى إلا أنه من أكثر المجموعات تأثيرا بالعالم. والآن لنرى سويا الجوانب السرية والغريبة لليهود، ولكن لنذكرك أولا أنه لم يردنا بشأنهم معلومة سوى التي يسمحون بها. ولكن قبل مشاهدة الفيديو ادعمونا بإعجاب لاستمرار هذه النوعية من الفيديوهات. الختان سنة شائعة في اليهودية، يقومون بختان الأطفال الذكور باليوم الثامن من ولادتهم. أهم يوم لديهم هو يوم السبت، فبذلك اليوم لا يركب اليهود أبدا السيارات ولا ينفقون النقود مهما حدث، يستريحون يتفرغون فقط للعبادة. ينضم للجنازة لديهم عدد لا يحصى من البشر، فإن رأى أحدهم منهم جنازة تمر أمامه يرتدي معطفه وقبعته وينطلق للطريق على الفور. وقد استمرت تلك العادة لديهم لمئات السنين. إن حدث وجلست بجانب يهودي في الطائرة ستشاهد كونه يدعو طوال الطريق، فإن لديهم عادة تمنع من المرور فوق المقابر، وعند تحليق الطائرة ربما تمر فوق أحد المقابر. انتشر في السنوات الأخيرة بإحدى الرحلات الإسرائيلية أحد الأشخاص مغلفا تماما بكيس بلاستيكي، ذلك نتيجة اعتقاده أنه يحمي نفسه هكذا حال مرور طائرة فوق أحد المقابر. ذلك المشهد جذب انتباه الكثير وأصبح موضوعا للبرامج الكوميدية. وفي ذلك الوقت يعتقد اليهود أنهم يأتون من نسل أحد الأنبياء الاثنى عشر لنبي الله يعقوب، فقد وردت نفس المعلومة بالقرآن في سورة العمران عندما تم تسمية نسل أبناء يعقوب ببني إسرائيل. يعتقدون أن ذلك النسل انتقل للنساء، لذا يمتنع في عقيدتهم الزواج من امرأة غير يهودية، ومن يقم بمخالفة ذلك يخرج من ديانتهم. أما عادات المطبخ لديهم غير عادية، فمحرم لديهم تناول المحار والجمبري والأرنب والخنزير، وفي الوقت ذاته لا يقومون بالخلط بين اللحوم ومنتجات الألبان. فعلى سبيل المثال إن تواجد إلى جانب اللحم على المائدة أنواع أخرى مثل اللبن والجبن أو أطعمة أخرى مصنوعة من اللبن فهم لا يتناولونها أبدا. وأيضا من يقوم بذبح الحيوانات يتلقى قبل ذلك تدريبا خاصا، ويستخدم في ذلك سكينا حادا حتى يقتل الذبيحة بضربة واحدة، فتلك هي الطريقة الواحدة لذبح الحيوان في ثانية واحدة، وكذلك لا يشعر بأي ألم. وهناك اعتقاد لدى اليهود بأنه لا يجب أن يدوس أي خنزير بقدمه في الأماكن المقدسة كالقدس، ولذلك من الغريب وجود مزارع خنازير بالقدس، ولكنهم يقومون بتربية تلك الخنازير دون أن تلمس أقدامهم الأرض، ثم يصدرونها لأوروبا. لديهم تعاليم واضحة في التوراة تخص الحياة الجنسية، إن الجنس مناسب فقط داخل إطار الحياة الزوجية، ولذا تمنع أي علاقة خلاف ذلك بالديانة اليهودية، وتعتبر ممارسة السلوكيات المثلية بين الذكور فاحشة وخطيئة كبيرة ويجب الامتناع عنها. بعد العلاقة الزوجية يقوم الزوجان بالاستحمام، فهو يعد نوعا من أنواع الطهارة لديهم. أما الاستمناء فهو كبيرة من الكبائر، ومن قام بها عمدا يكن في حكم القتل. أما النساء الفاسقات يمتنعن عن لمس التوراة أو الكتاب المقدس، أو حتى الجلوس مع عائلتهم على مائدة واحدة، أو الوقوف مع أحد داخل المجتمع اليهودي. إن انتقلوا إلى منزل جديد يغسلونه بماء مقروء عليه، وذلك حتى يقومون بإزالة الذنوب والآثام والتي قام بها الساكن القديم لذلك المنزل. تقام حفلات زفافهم بشكل تقليدي جدا، يجلس العريس والعروس على كرسي ثم يرفعونه بالهواء، ويشبه بذلك اعتلاء الملك للعرش. وأيضا ليسوا مجبرين على قضاء دينهم لغير اليهودي، بخلاف دينهم لليهوديين يجب عليهم قضاءه ليصفح عنهم. وواحدة من المعتقدات المثيرة للاهتمام هي طريقة قبالة، والتي يخفونها عن الجميع، وهي بشكل عام تفسر العلاقة بين الله اللامحدود والسرمدي. من التقاليد اليهودية الأخرى هي قبعة كيبة، فبسبب أنه لا يجوز ذكر اسم الرب على فم من كان رأسه مكشوفا، يقوم الرجال عند صلاتهم بارتداء قبعة اسمها كيبة، وهي تشبه التقية لدى المسلمين،
وتكون القبعة على الرأس من فوق، ويظهر منها جزء من الشعر والسوالف، ويتركون ذلك الشعر واللحية أيضا دون حلق، ذلك لمعتقد لديهم يخص ذلك. ومن شروطهم لدخول النساء المتزوجات إلى دور العبادة أن تغطي رأسها. إن اليهود بخلاف تقاليدهم أصحاب رموز مدهشة، فعلى سبيل المثال إن الأسد الواثب يعد رمزا للدولة، كما يرمز الثعبان الذي يأكل ذيله، إلى أن كل ما يفعله الإنسان هو مكتوب وسيظهر عند مقابلته الإله، إلا أن اليهود لا يحبون التحدث كثيرا عن ذلك الرمز. ومن أشهر تلك الرموز هو المثلث ذو العين الواحدة، حيث يعتقدون أنه رمزا وإشارة لمكان اليهودي، والذي يظهر جليا على عملة $1، ورمز النسر ذو الرأسين. يمكنكم رؤية ذلك الرمز باستمرار في جميع المجتمعات، له معنيين: الأول أنه حاكم الأرض من المشرق للمغرب، إلا أنه أكثر خصوصية لدى اليهود، حيث يعتقدون أنه جيش المسيح والمهدي قبل قيام القيامة، رأس يمثل المسيح والآخر يمثل المهدي. بعض الخبراء يقولون إن معناه هو اقتراب مجيء المسيح والمهدي وقيام الساعة. وصلنا لنهاية الفيديو، سنحاول تناول أسرارا أخرى عن اليهود في فيديوهات أخرى، ويمكنكم متابعتنا من خلال الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. وإليكم فقرة الدعاء. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله العدل اليقين، لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين، سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وإليه المصير، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله إكراها بربوبيته، لا إله إلا الله إقرارا بربوبيته، سبحان الله خضوعا لعظمته، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك المبين، لا إله إلا الله العدل اليقين، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير.